هاي سدتنياتات من كلانا موزحو همز تري ولا لخم ريحهم مو كاميرا يبلع لي تقاريزني مالتنا سوق الرات يمسلني مخنياتوس بتشاب طعمي دحزنك كذا حفتنا بزتوصي أتر لخنا عشان تعال حيزة خداون تبلاستيك غيرها زي ما كنا خذت مصيات على ما يا بكيا نايج قفله لخنا قال عني أتر لهم منزع شانطة منزع وانها شانطة تنزعل وي قد ما خد أنا وي قد ما خد أنا بتشاب طعمي دحزنك قلت حرقت مسجن بهالسي تلعي له بجاء لو عليه اسم سأنت فاسيكوا فريحة مريم إن فطاري محرنا إذا حفتنا تر لكم ما تقوسيسات العيلة شانطة وانتيرة ما مثلا قد ما خد أنا قدي فات بقى قدي فات خيرات تسويزا الجزء تروح على سي قدي فات خيرة قد ما خد أنا سلام تعنا هذا اللي خرات قاتلتي هم ياخذهم هم إني أخوهم دحنا لهم أنا دحنا يزجاي هيري مسجن سلام هم أنا سلام نأخو كلهم سلام تخوننا وترى تصفي حق وسيري ودك عبيتي لما عند حزل خلمز إني أخو بتلي ما لحد قالت أو ودت لي قطم ديو جن أو زنيوم أو قالتي نجر همز لك قطم مالتيو ريخ تخونا خلهم مشت أب لخنا بقى أوز السوشيال ميديا درخو ولو عليه سبتعمي يدنجز أو إلى كلام ديا وصادي همزنا الخاصة مالك بتعمل دي مفرحي همز بالخلاويات الموساسي قرو يفرحك أي تنجارات أنا أقول لخن بزعوات تنقق ولكن يدليا بزعوات هاي تيلخن حنت حفتنا ريخنا أدخنا ريخن أسوي زحيزة لا كابدون كان يا مثلاً كابعدة عن تلتلا شانتالة يا أسوي زالة بلاستيك عن تلتلا زرفهم مانيرهم مالتي جنس جاهر محرب بلواسي منهم قدرات لي ولا تلعيلا حنكس لا ولا تلعيلا يا ولفتي لجزء تصويزة لأرمت يا مالتيو النابز عدي سرقت بزح له هذا أنت نونه بقى لك حمزني عدنا تقرأي الجبر لجوارزي بزح إلى لفظ عدزي سلازي خلخن أحواتي تأيك بالدليل هذا مالتيو خلته خين خطوة أخال عدجاي حدا بين خطوة أخال عدجاي حدا يخوني ناخلخن أو إجازة إن أخذنا أحواتي له دون كان يخون بقالا يخون لخونا أسويزة تمسع تدلي خنسي بين خن يتوسع بين خن كيتوسع مهنا تخذ حرام بوزيحو أبز عدي حنقتات بوزيحيو سرقت بوزيحيو بزحنا مزراخ بوزيحيو بزحنا قريد إني أبز عد زي سلازو كل خاتنا أحواتي معاري ريخ تري خن بكربيتك جورياتا فيديو يكعب دحرت تقرأت فيديو خريئة كن خليه جينا إحنا كأكن مهار تصفي جبر مخنياتو متشم ندعي بعمل فرحك أو ما أخلص رجع كوهعتي لجر مكاسي أبز عد منهم لا دق لجر فكاسي يلي وش خذ حدا بنقال لي هاي قلب جودنا نيرو كن منهم يلي بما كنا منزع ما يمكن أقطع لي جوات لهم خلينا بحيزة مخر يوم حاسيهم نيرم كسرقوا أو دحر حول كم بزحنا قريل مزة مغنياتو قرب حزي لخونا تقول عهمزي خلت ثانيا ثلاثة ين همزة عينة هقاتي مغنوا حنتي عشرت أدي حزام ماتا همز بيلهم تايلا سرح لا خدي جلسي بماكينة غيرهم يوم وسيدوني كنا بصحكي لهم مناميلي لهم شويدهم يوم وسيدهم ما بدحرجين أدي حزام ما مالتيو الساق إذا عدا من انتني ولي جين حدا نيوخا حزام نبرت خاي زرفخا عطيتهم جنزب حولي ولخا بزح نجار لو على الخايدة فرخا بزح نجار يدنها سلازم كل خن جازان نخن حواتي يكون سرح النخن يكون كدام لا وقالت خلال دلخن ويدق مدام خن حزا أو جازان اللخن لما حز خن حس خنوصا حنت بين خن حنت رأس خن ننتل خن فقاد السوقي فقاد عدا أي تزرع لو على خاتنيو قرب هذه حنت تاقتي ما مسلكن مالت دنقي ولا أي عامتاتوا قرب هندي عامتاتيو عقطم أنا لابز عدنا يرى لا وعديك خير مالتيو عرقاو منالات أوريات دن أختن بطحات فلطت خنا أخن بطحة بدعم يسرقت بزحات يوم بزحنا قرينها ريخنا تخنا أخن لما نكر خنا ورياد أخن بطحة البهال سوق مالتيو بدعمي يوم فرحي بزي قدنت حلفت لخنا عن عيوم لولخا عقدم زقلعة العدايات خدية سلسة شحلة أو شنطة غيرها كأول موبايل أو شنطة كاو العادة تيكت قريزة أسويزا مالت العادة خط تفلت أخن نجارات خمد لينا بزح نجارات كمد لينا تفلت أخن كاو تجازز خيد على جمالتي أقدم ساقين سلسة خينا ينوطين جين سلسة بلوز أكها جزء تحنت لا تحد أنقول خيرات حتى لا تحد أنقول خيرات حنت لهمو سلستين ما بزعدها ما بتنيلن جين قربين كولويين يعني توصلنا دقائقين رحقة بقربين أقدم زحنت تفلي أخوينا ندعي لينا يقدو خينا جنزبي تاسلكاي إذا شانتا همزة بلان تلتيلا همزة بلا حزة لآخرت يعني را منزع ما قلي ومالتي إذا شانتا ها بلا حزة ما خيدم أقدم إذا تكتلي وعدي أقريفة تانيرا ترى قرشنا موبايل أفتح بولسا نيشتن بولسا نقول إن ما شاء الله نيشتن ننتلتلا أو حزة نيرا مالتيو قالوا على من ما يبلغين شانتا سلسة قرشنا
موبايل منطيلهم بخيرهم مالتي بس الشنطة ما هم قبلها منزعهم أيام خيراتهم بالحريو إجازة متى بالحريو إندي هم لا أنا لتتنقع همز قاتي منهم بتح حيلاتنا نا بتحها أم الحمام كخزي همزنا قدم يخونينيو كاول لها أب دحريت تملالاس اللي تسرح أحواتي دن أخاتن صابية أب عارش جزانن كواويون بقى أب دحريت مالت تفلت دحريت مالت جنا أب دحريت مالتيو تملالاسي أب 3-4 تسرح قالت تتنقع وانا سخاتني خن تفرحة مخنياتو كتحدى عدد ترخنا تحدى تزارع مدحاز النهائية هامت بيلم حيزهم كن عافين وكن هم رخدوا قالوا يوم العفون اللو يوم شبابات قالوا يوم حيزهم للطقو قالوا يوم بيزا خن دحرت التملالس نخاتن ولا سوي إقامات خن قالت خن كيمل كتمي ساتن تفضلي هن ترى يمل كتمي إقامة متي ولا قادينهم كل وري واقول يوم سلازي إقامة حيزنا يلخن لقرو فرع رعكيت ولا لو على خاتن اللي هو تقفني مالتي إن أقول لخن أبد حريت إن خن حواتي تتنقع كذا أنا زاق العس نمهر أنا سلو غير اللي فرح مريم وي دواني أتي همز لنور أخوني بسرو أيلا مالتي أقطامي أقرر صابنا كمير عدي بنا يبرمش دا مدامات تفلت أخن أبرتات كاميرا لي ولا جزايل لي جن بكاميرا التقارص يزو في دي أيام اللي إحنا تخون خن لا ناي لعلي كاميرا التقارص حكينا لعله تخوين ناي شارع رحق بلي الغرز الناس زرو ناي بري كاميرا يتقاريص انه فيديو تقال عقين ريخنا بتي لمملاطات تمسكنيو خويني جن غيرها لحزنتني ارا بتقوم ماكينه حنت برواس تاي كبهلني خويني منهم كبهل يقالي نا كعزغاوي هير اترفع ود سو خويني هيوت ማለት ወድ ሰው ኮይን ላይ ፈተነ ነገር የለ ፈተናሲ ብዙሕ ፈተና ያኻትረክብ ግን እዚ ኩሉ ፈተና ሓሊፍ ካለ መጨረሻ ይተዓዋታ ይተኮይን ካጽብቕ እዩ ስለዚ ሓፍትና ለሃምዚ ዓይነት ወፂሕዋኒኦ ሓደ መምህር ይኹንና ለሕና ሁላትና ለዓድና ንኸድ فقاد سوق فقاد عدقة زيرنا أسفيدان جزء كبرتات همز شتاتات خداونتي منامن نجازازن خدني أنا العدنا نخد تيكتنا قريتنا أبو منزع هيو كاي قرشخني موبايل خن حاليفو اللي هو تخاتن منزع حمدنه فلات أبز عاد بزح نجار يني أو بزح نجار شجرني أو لا ميديا لي وصب بزحات نجارات الجبار نجار إني أو يوم سلازة كل خن تتنققتها أيدل أنا كاب على جمير مالتي أنا لو عارفة تمسجن بطعمي يفرح حمي لا مالت اللي دقي وصي بيني بقالات أنت شو كان بقالة بينك خير سي زبالك وحفلو على سي مسلك عمتها يدوت زبالة هي كولا قارة واصل لخنا تمسجن سلازي وخل خنتا ياكل كاتن حواتي معاري بيزا خن تتنققة خبز همز عينة قدي محارنا خبز عدي بقى مالت أو كل سي سرق الليو معما صالو وبزحنا قرات قدات هلا لدك سبات ناخذ لخن دك مدام عربها قردن أخاتن تتنققتها بين خن فقادة شارعو ويليت بلا فالترى أصلا 3 أصلا خوين خن وصابين كي حزني لخن برطتي لخن توطني أخذنا عوارس خن كعمس خن يوم سلازو كل خن تتنققة يا دلي ودك عبيتي بتعمل يا فرحك خمس عينات هاتسي وي بتشندعي كتاري حلونا لخلاتنا مالت حر سوي لما خايد درس إني مدحاز إني منقولة هم زورك لي من أبو زحاس للخنا أبو عدي دون كان توصي قالت توصي أسفيدة تمس تخد مدحازن هيو بزحنا قرني أيو سلازقين ياو بتي ولا بتي فتار طرحي حلونا جين متنقار مسلوي لي مع التخات خوينا كم مع التخات أخوانتي جين إسكا مع التخات بهال متنقار مسلوي يلي سلازي أقطع على مرايا نخ مرا دسي لنا أنا قطامي ناخذ لخنا حواتي له توصت الخنسي بين خن أي توصع لا دعارة يخون لا بقالة أمسلك مدامات خوين خن لا يوصي خنسي بين خن توصع دك عراف حيز خن بقالة خوين خاتن لا دك عراف حيز خن تايس متخوين خن لا زبالة خوين خن لا دك عراف حيز خن أو دام دنا خن إجازة دنا خن حواتي لما بين خن تنقص من كيد فرني ما يكحزني الخن رجعت هم قعد دا هم زنا زحفتنا كي تخونا حواتي معري حافظ خنا قا بين مع أنت هم زي الآن اللي عليه فرحي ما لا تيفتي بينك وصص دسي ولني هل ترى سي سلسة رسي دس لني مخنياتهم حارنا تطفى أنا حارنا حبرت نخون مالتي إذا حفتنا ذي أقل بكاميرات جليس أني عم بي ما نسوي ولا بين أياري خنا ولا لا تخيرات رلحنا من بنغال اليوم باكستان نور لا تقتير ميوم شلون من ميول وين نا فتاري كم زعينتي محارنا وسدت هنا من كرانا بزيحو خفاتنا بزيحو بتشاندعي أو عربة لي عربها قردن هنا سي
سقاينا بوزيحو شجرنا بوزيحو بتشاب طعمي دحزنا كنا من يحرى هرجع ما حسب تحبوا لدا خنا خاين جن